اكثر ناس كيبان لي انايا مسحور ليهم، ساحرين ليهم مساكن، هما دوك المحسنين. ما فهمتش انا هاد المحسنين ال logique باش غاديين. كتلقى واحد المؤثر عنده واحد la page مثلا فيسبوك فيها شي نص مليون، كيمرض ولا كيتعطب كينوضوا يتبرعوا معاه بالملايين. واش دابا هذا اصلا محتاج للدعم ديالكم، بغض النظر على واش مسحور ما مسحورش، موكلين وما موكلينوش، مريض ما مريضش، وهذا انسان قادر يداوي راسو براسو، وصل لواحد الاكتفاء مادي. ودوك الناس اللي محزوقه عليهم ما عندهم حتى ريال، ما مسوق ليهم حتى واحد. واش دابا نتوما كديروا الاحسان العمومي باش ديروا ال buzz؟ زعما شوفوني عطيت 7 المليون لنور الدين الشينوي. قلبوا على الناس المقوده عليهم، دوك اللي قال عليهم الله في القران يحسبهم الجاهل اغنياء من التعفف.